واقفة بتستعيد الذكريات يا ياسو ايام ما كنت في الحضانة. اوعى يا برنس تخبط بابا كده بالعجلة، اخس عليك. مساء الخير يا سارة. صباح الخير صباح الفل صباح النور. صباح الخير والفل والنور من ام النور. ايه الفستان الجميل ده؟ دي شكرا. دي شياكة، دي اناكا، دي يا برنس ايه القمصان الحلوة دي يا جدو؟ ايوه يا ابو يونس. هي دي مش طالعة تعيط في العربية تعيط. معلش بكره تكبر وما تعيطش. ماشي يلا انا مستني بكرة ده ان شاء الله. ان شاء الله. عايزة ايه يا زنانة؟ عايزة ايه؟ العبي لك 10 ضغط. ايوه ايه الدنيا حر النهارده عليكي؟ ماشي. الجو حر يا حاج. النهارده الجو سخن صح؟ صح؟ البتاعة دي ايه؟ اللي في النص دي العمود ده ولا الصخرة دي؟ الشجره دي معرفش بقى دي شجرة ولا طوبة دي ولا ايه دي؟ اهي طوبه. ترمز ليه دي يا حاج؟ او عبارة عن ايه؟ والله انا اسالك عشان انت قديم هنا، انا برضه مش زنقتني يا حاج. خبرتي مش هي قوي يعني. لما انت بقيت ابن البلد قول لنا انت دي ايه يا ابو يونس؟ لا انا ما اعرفش، انا محتاج اسال بقى يا حاج. تصدق شكلها حاجة مميزة. يا عم كلبنا على وشم حاجه. امال اللي حطيتها كده مش انا حطيتها نايمة؟ اه. الواد بيعيط ليه يا سارة؟ عيد ميلاد مين يا جماعة؟ تعالوا نشوف عيد ميلاد مين ده. عيد ميلاد مين ده يوم؟ Happy birthday liebe Elissa. Happy birthday to you. سنة حلوة يا جميل. سنة حلوة يا جميل. سنة حلوة يا إليسا. سنة حلوة يا جميل. Alles Gute, Elissa. Happy Birthday. Hab einen schönen Geburtstag. Hoffentlich sehen wir uns bald. ياسمين بقى يا جماعة عايزة توريكم كيف تقوم بعمل اسمها ايه دي؟ كومباش ولا باص؟ راتشلاج. شفتوا يا جماعة شايفين؟ اكس مسطرة تانية يا ياسو. واحدة كمان. الصلاة على النبي، الصلاة على النبي عليك. آخر واحدة. هوب صلاة. هتيجي. اوبا بقول لك يا برنس العجلة دي بقت صغيرة عليك، بجيب لك واحدة كبيرة ماشي؟ ولا تروح الحضانة بالزجوي؟ عيني. يلا بينا عبيب بقى الشمس، بص الجو حر ومفيش حد في السويت كلاس. بابا هات واحدة من دي. واحدة من دي؟ واحدة؟ خد يا عم واحدة. Nee, nicht abmachen, die sollen noch wachsen. Hab ich dir vorhin gesagt? انت بتلبس ابوك يا Bitte, ich hab's dir vorhin gesagt, lass sie wachsen. بتلبس Sonst haben ابوك. wir im Herbst keine, die sind dann noch gar nicht بتلبس reif. الصلاة والسلام. خلاص توصل. Lass die doch bitte für den Herbst, bitte. بتلبس ابوك ماشي. Hier sind zwei drinne, Baba. Er hat zwei gestern sich خلاص هو يا abmachen جماعة lassen. يونس بيقول لي هات لي واحدة من دول وانا كنت هجيبها له البتاع الخضرا دي. اتاريه ايه بيلبسني، اتاريه كان عايز من امه الصبح برضه تجيبها له، قالت له لا سيبها لما تخضر شوية. طب يا عم لما انت معاك يا عم مشاكل ليه؟ Und ich habe zu dir gesagt, bitte keine mehr abmachen, die sollen wachsen für den Herbst. صح امك عندها Sonst حق، haben wir لازم im تسيبهم. Herbst keine. انها تقول لك سيبهم لما يكبروا ماشي. يلا صرف فولت سويت معكم. شكرا ايه ده ايه ده؟ Sehr gut. ده ابو فروه بس اللي ما بيتاكلش. ابو فروه بس اللي ما بيتاكلش. عشان في منه نوعين، في نوع بيتاكل ونوع ما بيتاكلش. ده ما بيتاكلش. النوع ده ما بيتاكلش. صح يا يوليو؟ So, Achtung. Nochmal, was ist deine Frage? Das ist für den Morgen und das ist für die Nacht. Grillkohle in der Nacht und Grillkohle am Morgen. Nee, ich glaube tatsächlich, dass es nur die Verpackung ist. Die eine Packung ist schwarz, das soll die ganz, ganz tolle sein. Premium-Qualität, also die super gute. Und die gelbe ist normal. Grillen in der Nacht und Grillen am Morgen. Ja? Okay? Können wir los? Wohin geht's? Ins Bett? So wie Laien? Laien schläft eine Runde? Mit Fahrrad in die Kita, dann los. Huppi, huppi. Oh, Schams. Oh, die Sonne knallt. Fast wie in Ägypten, oh. Jonas nimmt sich sein Motorrad. Und losgerast. Oh, erstmal ausparken. Nochmal rückwärts, nochmal vorwärts. Miep, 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 miep. Feuerwehrmann Jonas kommt. Ja, Labine? Feuerwehrmotorrad Jonas kommt. Dann los. Also mit der Knüppel.
Let's fetz. Laien, Laien, guck mal, was dein Bruder und deine Schwester machen. Guck mal, was Jasmin und Younes machen. Ist das cool? Richtig toll, die beiden. يا ابو فانيلا، كابتن يا ابو فانيلا، انت هتاكل سمك؟ بصوا بقى يا جماعه، مسا مسا يا حاج. انا قلت يا جماعه قبل ما نختم بقى الفيديو نوريكم العشاء بتاع النهارده. اكله الحاج المفضله فيش سمكه مقليه. ياسمين ايوه السمكه بتعمل كده، سمكه مقليه. ايوه طبعا. رز صياديه يا حاج، ده صح؟ ايوه. وده طاجن جمبري. طاجن مأكولات بحريه. بيتكلم عن نفسه يا جماعه. ما شاء الله. طبعا ساره ملهاش في الكلام الحلو ده، لا في الكلام الخفيف ده. رز يا بابا حته سلمى. ايه؟ يا بابا macht gedacht die كلمني Zähne عربي، aus. كلمني عربي عشان اعرف. جدو عميل من سمكة سنان برا. مش هاكل السنان لو سمحت يا جدو، ما تاكلش السمكه باسنانها عشان يونس زعلان على اسنانها. ما انت هتشوفني وانا باكل هتلاقيني مش باكلها. مش هاكل السنان. اوريك دلوقتي انا هعمل ايه. ماشي. Kann ich mal dann هو بيكلم ماما دلوقتي يا جماعه. ساره اهي زي ما حضراتكم شايفين وشها عامل ازاي، تخاف من سنان السمك. kann ich dann auch die Zähne anfassen? Die Zähne anfassen. يبقى انا هديك الراس كلها تلعب بيها. ماشي. Nee. يلا حابين نقول لكم ايه؟ Papa sitzt mit einer Badehose. عندكن فيديو النهارده ونشوفكم الفيديو اللي جاي على خير. 1 2 3